Discipline of suffering, of great suffering. Do you not know that it is the discipline alone that has produced all the elevations of humanity so far? C'est bon? La première fois اللي شفنا واحد يرسم كاع جانا في خاطرنا نوليو كيفو. لا بروميير فوا اللي شفنا واحد يامبروفيزي بلا جيتار جاتني لونفي باش نتعلم ونولي امبروفيزي كيفو. هاد لا سيتوياسيون سموش صارت لنا كاع مع بزاف تاع لي دومين ارتستيك ولا لا. و سكي سيور سكو كاع هاد لي زابيليتي ولا لي سكيلز تقدر توصل لهم اون سول شوز اللي هي لوتو ديسيبلين. جونس الناس كاع اللي عندها ان سول اوبجيكتيف جور ان سول غيف d'enfance وراه عادة فيه فريمون شانسوز اس فاك باسكو كاع لي زابيليتي اللي كاين وكاع لي بوسيبيليتي تستودر في الوسط. انا بيرسونيلمون كاع لي غاف اللي كانوا عندي كي كنت صغير سا شونجي ميم دروا راهم عاد يتبدلوا. شحال ماني نكبر شحال مره راني نديكوفري لي دومين شحال مره في خاطري شحال مره لي غاف راهم يتبدلوا شحال مره في خاطري نميتريزي كاع هذوك لي دومين مي امبوسيبل بيان سور باسكو ديجا ميم 60 طون ما تقدكش باش تميتريزي كاع لي دومين اي دونك تصيب راسك اوبليجي باش تساكريفيي بزاف وتختار ان سول. اي هذا هو لو شوا اللي حنا بريسك كاع اون فاس ليه. اي اون فري باغ اكزومبل انا مانيش قادر نريبوندي عليه. بلو لو ديفلوبمون راه كاين بلو لي بوسيبيليتي راهم يزيدوا بلوس تتوضر كثر مالغري لي روبو دروا راهم شويه يبدلوا هاد لو سيكل. شغل كيما اللي كي تكون صغير وتدخل الحانوت تحاول تشري شي كولا يعطيك سوا وحده تاع 2000 سوا 400 دورو. انت تما تلفلك باسكو الكاليتي تاع هذيك تاع 2000 تكون خير من تاع 100 دورو دونك الا تختار هذيك سكو تحط فيها كل شيء وإلا تختار ربعه مي كاع تاع 100 دورو سا موان دو كاليتي بصح بلوس دو كونتيتي دونك بلوس دو دومين اللي تتعلم لهم واللي تتايبونيوا فيهم مي سا موان بيرفورمون كو واحد بروفيسيونيل ولا واحد سبيسياليزي سورتو. هاد لو فينومين هذا يعيطولو لا ماليديكسيون دو دافنشي. بون دافنشي باسكو هو كا سبيسيال دارهم كاع كان اركيتكت بانتر ميوزيسيان بزاف صوالح. وماليديكسيون فات باسكو شراك عارف بلي في لا سوسيتي تاعنا بصفه عليك سبيسياليزا في حاجه سبيسياليزا في حاجه وحده باش تفيد كي شغل سورتو الدروغ لي دومين راهم ريشيرشي بزاف ديكو راه كاين سي بوكو بلو كومبلكس كي شغل وهادو سي دي كونسيبت ما لو تيست ذا بيج فايف لي ميم جوردان بيترسون يخدم فيه الا تعرفه. اي دونك الا عندي فريمون ان تروك اللي عندي فيه بروبليم سي لوتو ديسيبلين. حوست عليها بالعربيه صبت الانضباط الذاتي اللي ما تعرفوا اللي ما يعرفوهاش. Bref, c'est bien sûr le fait de persister dans un domaine. Genre, tu dois faire ou توصل les objectifs تاعك, peu importe, tu dois faire une seule ligne. ما تكيتيش في الناس ولا. كاين une mauvaise nouvelle, c'est que la plupart تاع les psychologues يقولوا بلي هاد لي ستات تاع هذاك لو تيست. d'ailleurs اللي يحب يعمل لو تيست عندك نعملو في الديسكريبسيون. la plupart تاع هذوك لي ستات ما يتبدلوش كاع في لا بيرسون. اني عاود عملت التست اي اوبنس خرجت لي 94 و لوتو ديسيبلين خرجت لي 33%. ما نيش كاع فيير بيها بور انستون مي فوالا هادي هو البيت فاصون تاع هاد لاشين دوك تطلع ان شاء الله مع الوقت تطلع ان شاء الله باسكو بيان سور خصك تريبوندي سانسيرمون على واش ما راكش راك دروغ ماشي كش راك حاب تكون باسكو سينون طلع لي زوج يكونوا طالعين جو بونس دونك فوالا. جو بونس كو بلي غون بوفوار تاع النادم هو لا كاباسيتي باش يتادابتا باسكو فيه موت حتى يتادابتا اي دونك ميم الا عندك هذه لوتو ديسيبلين ناقصه ثاني كيما انا باسكو انا عملت بزاف تاع لي تشالنج وخسرتهم دونك دروك صافي نسينا مدرسي كاين اون سول سوليوشن سي طلع لوتو ديسيبلين باش تخرج من هذا البروبليم هذا تاع بزاف صوالح وما حتى حاجه ما تخرج فيها. اي دونك ابليكي هذه لوتو ديسيبلين في اي حاجه اللي تمد بلوس دو سونس لتا في و تردك ان ميغوم على اللي كنت البارح. كنت حنبدي بلي فيديو فيزيك مي راني شويه مفرع من البواني دونك نبديو لي فيديو اوتو ديسيبلين autre chose que sport
و فوالا هذه هي فريمون لا ريزون علاش كريت هاد لاشين، سي كو ماذا بيا نبارطاجي ليكسبيريونس تاعي في هاد لي تشالنج، اي بالك حتى نتوما فو موتيفي، حتى انا شغل ان موان باش نابريزي راسي باش نوصل لهذوك لي زوبجيكتيف اللي نعملهم واللي نبارطاجيهم معاكم. اي فوالا دونك الا عندكم دي زيدي ماذا بيا تكومونتيو، الا حبيتو تبارتيسيبيو معايا بالك ما تمدوا لي زافي تاعكم في لي فيديو الماجيين ولا ماذا بيا، وبارطاجي لو ريسونتي تاع هاد لي زيكسبيريونس. اي فوالا باسكو لا في سي اوكازيون باش تتعلم. الفيلوزوف. دونك هذه هي لافان تاع الفيديو، جيسبيغ عجبتكم. ديروا لنا حركه الدعم اكسبلور، بارطاجيو، اللي عجباتو، اللي عنده دي زيدي اون كومونتير يكتب لي، اللي حاب ما بارتيسيبي معايا في لي بروشان تشالنج ولا هي لا بروشان راه واجد. خصني غنعمل المونتاج، راني شويه مطول باسكو راني نعاود في لي فيديو خصني يخرجوا غايه. سينو هذه هي، ونتلاقاو في لا بروشين فيديو ان شاء الله. بيس.